مرحبا اصدقائي، وياكم حارث المهندس. رجعنا اليوم وياكم بعرض جديد مع شقة باطلالة جميلة ومنظر مفتوح على البحر، وكذلك منظر مفتوح على الجبال في مدينة ألانيا. الشقة اللي عندنا اليوم هي دوبلكس بنت هاوس في الطابق 11 والطابق 12. هي غرفتين نوم وصالونين، ممكن تسويها 3 غرفة نوم وصالون او 4 غرف نوم وصالون، وبمساحة اكثر من 200 متر، بحدود ال 220 متر. الشقة مجددة بالكامل، مصفرة مثل ما راح نفوت نشوفها. احلى شيء فيها هو موقع هذه الشقة. الموقع مالتها ممتاز، يقع على بعد 200 متر فقط من البحر، على بعد 11 كيلومتر من سنتر مدينة ألانيا في منطقة محمود لار، قريب على الماركتات، البازار، السوق، الجامع، قريب على ايضا المول، وكذلك على كل الخدمات اللي ممكن تحتاجوها. راح نفوت نشوف هذه الشقة. هذه الشقة ما تحتاج اي مصرف، جاهزة للسكن، وفيها سطح كبير ايضا. ابقوا ويانا في هذا الفيديو للاخير، راح نشوفكم التفاصيل كلها. خليكم ويانا في هذا الفيديو. وهذا البناء امامنا مثل ما نشوف طبعا. وهذا هنا البازار الاسبوعي، مكان بازار السبت. هذا المول اللي راح يبنى، وهنا الساعة، الجامع، كل شيء قريب عليكم. وهذه الشقة او العمارة هسه راح ندخل لها. وهذا البناء امامكم مثل ما تشوفون. طبعا منا المدخل مالته. هنا هذه كلها مثل ما راح اوضحها. هنا البازار الاسبوعي في منطقة محمود لار. راح نطب نشوف البناء مالتنا. طبعا هذا المدخل مالتنا. عندنا هنا حدائق، كذلك في نفس الوقت عندنا مسبح ايضا. وهذا هو المدخل، اسمه توبالي البناء. يعني هذا البناء موجود في منطقة محمود لار، قريب على الشارع الرئيسي، قريب على البازار، قريب على كل الخدمات. هنا عندنا المسبح الخاص بالبناء. هنا حمامات، كاميرات مثل ما نشوف موجودة. وهنا المدخل مال البناء اكيد عن طريق سكيورتي مثل ما نشوف، كاميرات ايضا موجودة. وهنا ندخل الشفرة وندخل للبناء. ابقوا ويانا خلينا نكمل. وهذا امامنا المدخل مال الشقة مثل ما نشوف. الشقة مصفرة بالكامل، مجددة. حمامات، الغرف. طبعا التقسيم مالتنا هنا عندنا بالاسفل صالون كبير مع مطبخ، وبامكانكم عمل غرفة اضافية. وعندنا هنا غرفة نوم مع بالكون، وعندنا هنا حمام رئيسي. راح نبلش كالعادة في الصالون والمطبخ الامريكي. ومثل ما نلاحظ امامنا المطبخ شبه منعزل، مطبخ كبير مجدد بالكامل. الكاونترات، السينك، الارضيه كلها مجدده. وهذا امامنا الصالون. هذه مساحته اطلاله جبليه من جميع النواحي، وايضا اطلاله بحريه مثل ما راح نلاحظ امامنا. يعني هذه هي الاطلاله البحريه. طبعا احنا هنا اليوم يوم السبت، وسوق السبت مشهور في منطقة محمود لار. هذا السوق اللي امامنا يوم السبت يكون فاتح. طبعا هنا الجامع يكون قريب علينا، امامه دائرة البريد البتته، دائرة البلدية مال محمود لار، الساعة مال محمود لار، واللي هي سنتر محمود لار. احنا على بعد 11 كيلومتر من سنتر مدينة ألانيا، على بعد 200 متر فقط من البحر مثل ما نشوف امامنا. هذه المنطقة ما يصير بها ابد بناء، هذه اللي دا اشر لكم عليها، لان هذه بارك ومنطقة تابعة للبلدية، فالظل منخفضة. وهذا امامنا هنا ما يصير بناء، هذا كله بارك. وهذا ايضا هنا مول، يعني حاليا راح يتم العمل فيه. فهذه المنطقة راح تصعد اسعارها بصورة كبيرة. هذا امامكم مثل ما نشوف امامنا المنظر الجبلي اللطيف جدا، والبنايات تكون بعيدة عليكم، فبالتالي عندكم خصوصية انتم في هذا المكان. هذا هو البالكون، بامكانكم تغلفوه اذا حابين، ويصير ايضا غرفة اضافية. تقدرون هذا ايضا الحائط تفتحوه تكبرون من الصالون. يعني خيارات عديدة. احلى شيء انه هذه المنطقة اللي امامكم ما يصير بها بناء، فبالتالي هاي المنطقة دائما تظل مفتوحة. ومنظر الجبال، حتى لو انسد منظر البحر واللي هو ما ينسد، لكن حتى لو انسد منظر الجبال هذا امامكم يظل مفتوح. خلونا نكمل باقي تفاصيل الشقة.
هذا الصالون مالتها واسع بكل سهولة، تقدرون تبنون هناك حائط، تعزلون غرفة تكون إضافية واللي تكون مساحتها لا بأس بها. مثل ما نشوف أمامنا بإمكانكم هنا تعملون عزل وتصير هنا الغرفة، وغرفة الجلوس هنا تنحط، وهذا يكون المطبخ. إذا حابين تعوفوها بهذه الطريقة تقدرون تعوفوها. طبعا هنا مثل ما قلت لكم مجددة بالكامل، حتى الأبواب مبدلة مثل ما نشوف أمامنا. هذا الحمام الرئيسي في الطابق الأول، شقة هي طابقين، في الطابق ال11 والطابق ال12. حمام مثل ما نشوف أمامنا هنا المغسلة، الجاكوزي، الشاور، وأيضا التواليت مجدد بالكامل. وأيضا عندنا هنا غرفة نوم أولى، هذه مساحتها يعني متوسطة، لا هي كبيرة ولا هي صغيرة، وأيضا فيها بالكون صغير مثل ما نشوف مع إطلالة جبلية أمامنا. خلونا نصعد للطابق الثاني واللي هو فيه غرفة نوم وصالون أيضا، وكذلك تيراس كبير جدا. تقدرون أنتم في الأعلى أيضا تسوون غرفة نوم، فهذه الشقة هي غرفتين نوم وصالونين، تقدرون تسووها 4 غرف نوم وصالون أو 3 غرف نوم وصالون. وأيضا مثل ما ذكرت منظر جبلي أيضا موجود من النوافذ. هنا تقدرون تعزلوها، هذه تصير غرفة إضافية، أو تقدرون تسدوها تسووها غرفتين حسب أنتم حاجتكم. وهنا عندنا ماستر روم، غرفة مع حمام مثل ما نشوف. هذه مساحتها جيدة هذه الغرفة، وأيضا فيها إطلالة جميلة جدا على الجبال مثل ما نشوف أمامنا. وكذلك يوجد أيضا حمام، هنا مغسلة، شاور والتواليت، وأيضا مساحته حلوة كذلك مجدد بالكامل. وأحلى شيء في هذه الشقة مثل ما ذكرت لكم، طبعا هنا تقدرون تسوون غرفة إذا حابين، يعني مساحة هذا المكان بالأعلى صالون كبير جدا. أحلى شيء في هذه الشقة هو السطح أكيد أو التيراس، واللي مثل ما نشوف أمامنا يعطيكم منظر خلاب على الطبيعة. من هذه الجهة منظر على الجبال، من هذه الجهة أيضا، وكذلك منظر على البحر لطيف، ومثل ما نشوف أمامنا. وهذا البازار. ابقوا ويانا نتكلم عن تفاصيل هذه الشقة، هذه مساحة السطح، وعن سعرها في هذا الفيديو. خليكم ويانا للنهاية. ومثل ما شفنا أصدقائي في هذا العرض، الشقة اللي عندنا كانت اليوم هي بنت هاوس طابقين في الطابق ال11 والطابق ال12، مع منظر جميل جدا على الجبال على الطبيعة في مدينة ألانيا، كذلك منظر على البحر. موقعها استثنائي، سنتر منطقة محمود لار، على بعد 200 متر فقط من البحر، على بعد 11 كيلومتر من سنتر مدينة ألانيا، قريبة على كل الخدمات، قريبة على بازار يوم السبت، أو هي في بازار يوم السبت المشهور في منطقة محمود لار، قريبة على المول اللي راح إن شاء الله يتم فتحه قريبا، وأيضا قريبة على الجامع، البريد، المطاعم، الكافيهات، كل الخدمات تكون قريبة عليكم. طبعا الشقة هي بمساحة 220 متر، غرفتين نوم وصالونين، تقدرون تسووها 4 غرف نوم وصالون أو 3 غرف نوم وصالون حسب الشيء اللي انتم تحبوه، لأن بيها مساحة نوعا ما. شقة فيها تيراس خاص اللي أنا واقف فيه، فيها بالكونات عدد 2، كذلك حمامات مجددة بالكامل، مصفرة الشقة، في مجمع، في خدمات، في مسبح، حدائق. أحلى شيء في هذا العرض أو هذه الشقة هو الموقع مالتها، لأنه الموقع مالتها يكون جدا سهل الوصول إلى كل شيء تحتاجوه أنتم. طبعا السعر المطلوب لهذه الشقة هو 165,000 يورو قبل التفاوض أكيد. أتمنى إن شاء الله يا رب يعجبكم هذا الفيديو. أي سؤال استفسار عندكم تواصلوا على الأرقام الموجودة على الشاشة، كتبوا لي رأيكم بالتعليقات، وحاليا استمتعوا بمنظر الجبل، ويا رب إن شاء الله نشوفكم بالفيديو الجاي. سلام.